اسمي عمرو كتاب. مش عشان بقرا كتير لا سمح الله خالص، بس عشان قريت كتاب معين. كنت في يوم في سنه 2004 بالظبط. انا كنت في كليه تجاره. لو ما حدش يعرف قوي، انا مخرج، بس كنت متخرج من كليه تجاره بعد ما قعدت فيها 6 سنين، وهي المفروض تخلص في 4. المهم في سنه ثانيه تقريبا، كنت في 2004 او 3 مش فاكر. يوم ده كان صيف، شهر 6 تقريبا. طلعت النتيجه، سقطت متوقع. كان ساعتها حلمي ان انا ابقى، عارفين الشباب اللي بتقابلوهم نفسك تبقى ايه؟ نفسي اتخرج وبعدين اخد كورسات انجلش وكمبيوتر وبعدين واعمل انترفيو واشتغل وهكذا. لو سالته بعد 10 سنين في ايه اللي يمكن يجيب، كنت هذا الشاب بالظبط. وفي نفس اليوم ده اللي ما كنتش عارف انا عايز اعمل في حياتي، كان متخيل كده انا عايز افتح مجله عشان اقول لاصحابي انا عندي مجله. فحاولت افتحها مع اصحابي، بعد ما قعدنا حوالي شهر بنشتغل اكتشفت ان الموضوع فاشل تماما، واحنا معناش فلوس وحالتنا يعني متخلفين. المهم يعني، فاليوم ده كان يوم وحش جدا. وساعتها كنت بشرب سجاير كتير قوي قوي. يعني كنت شخص كده، في ناس كتير يعني قبل ما كنت عامل كتاب كنت عامل سيجاره، لان انا شبه السيجاره رفيع جدا ولاني بشرب سجاير كتير قوي. فالمهم اليوم ده بكل تفاصيله كده كنت مكتئب مش عايز اروح بيتنا، فرحت عند واحد صاحبي وقعدت عنده في البيت، ولقيت جنب السرير كده كتاب. فايه الكتاب؟ انا عمري يعني لحد وقتها كنت عمري ما قريت كتاب بالانجليزي الا في المدرسه. فقال لي ده كتاب عن ازاي تغير حياتك. قلت له يا عم هم الاجانب يعني هيجوا هم يقولوا لنا نغير حياتنا ازاي؟ ما احنا عارفين كل حاجه، احنا بس لو نبص عندنا في الدين هنفهم كل حاجه. قال لي يا عم الشيخ اقرا انت بس. ففتحت اول صفحه كده كلام انجليزي مجعلص كده. المهم لقيت نفسي تاني صفحه، ثالث صفحه، رابع صفحه، خلصت الكتاب ده في حوالي 12 ساعه بجد. كان اول كتاب انجلش قراه في حياتي بره المدرسه. لازم احيي الراجل اللي كتب الكتاب ده، هو اسمه انتوني روبنز لو حد عارفه، والكتاب ده كان اسمه اويك ريجاكتد. ببساطه كده الكتاب بعد ما قريته خلاني الناس ممكن تتريق عليها اللي هم بيحطوا اهداف بقى وانا هعمل ايه في حياتي وهعمل ايه السنه الجايه، وحطيت اهداف وكل حاجه وغير لي حاجات كتير في حياتي وبطلت سجاير بعد ما قريت الكتاب. موضوع خلى كل الناس تتريق عليا. كل ما اقف في حته، هو انت بطلت سجاير ازاي يا عمرو صحيح؟ اصل قريت كتاب. ايه؟ في الاسانسير واحد صاحب اخويا في العماره، عمرو هو انت صحيح بطلت عشان سجاير عشان كنت قريت كتاب؟ ماشي. والناس بقى مدينا اسم الكتاب ده فيقروه ما يكملوش بعد ربع صفحه يعني معظمهم يعني. في ناس قريته وبرضه ما حصلهمش حاجه، يمكن انا كنت بس مستعد في اللحظه دي. المهم كان في شابتر في الكتاب ده اسمه ميتافورز او التشبيهات او الامثله. يعني انك تدي مثل لحاجه ويقول لك ان الموضوع ده مؤثر في حياتك جدا. انت بتشبه حياتك بايه؟ بتشبه جوازك بايه؟ بتشبه شغلك بايه؟ في حد يقول له انت ايه اخبار الشغل؟ يقول لك والله بنحت في الصخر. تخيل احساسك كنت رايح كل يوم تنحت في الصخر، هيبقى عامل ازاي؟ حلو؟ حد عايز يروح ينحت في الصخر؟ لا. واحد تقول له الجواز شر لابد منه، طب انا اتجوز ليه كده؟ فالامثله دي تفتكروا انها عاديه، بس يعني لا بجد بتفرق، خصوصا في العمود الاخراني بتاع انيس منصور. الجواز هو. لو عايز تتجوز لو انت بتقراه، لو عايز تكمل في جوازتك استحاله يبقى ينفع تقراه وانت عايز تكمل. المهم قعد يتكلم عن الامثله، قال لك انت حياتك ايه؟ بتشبهها بايه؟ انتوا كل واحد يفكر كده، حياتي بالنسبه لي شبه ايه؟ فقعدت افكر قبل ما اقلب الصفحه، انا حياتي فعلا شبه ايه؟ فافتكرت من زمان ابيض واسود كده وانا صغير، وقاعد كده وماما قاعده كده بتقول لي الحياه دي زي امتحان. يا نهار اسود، انا بكره الامتحانات وعلى طول بطني وجعاني وبخش الحمام 7 مرات في الامتحان بيفتكروني بغش وبعرق. حالتي زي حد يحب الموقف الامتحان؟ وبعدين يعني طب افرض سقطت في الاخر، ابقى قاعد كل حياتي في الامتحان وفي الاخر اسقط وانا لسه ساقط النهارده، حاجه مصيبه يعني مش عايز 60 ده حياتي مش امتحان. طب امال الحياه؟ في حد قال لك الحياه يا ابني طريق، فالحياه طريق. طب بس مشكله الطريق انك طول ما انت فيه انت زهقان وملان مستني توصل. فانا هفضل طول حياتي كده زهقان وملان مستني اوصل؟ مش موافق. في حد تاني قال لي الحياه شبه حاجه يوم في ايدك ويوم في حاجه. انا مش عايش حياتي كده ابدا. فالمهم عشان ما انتوهش، فانا قلت انا عايز اشبه حياتي بحاجه. طب قررت ان انا اشبهها بايه؟ بس لو سمحتوا ما تمشوش باللعب. الموضوع شكله غريب قوي. هيبقى ايه يا عم الواد ده جاي يهرج، الواد ده صغير مش فاهم حاجه كويس. يا ابني حاجه اصعب من كده بكتير. لا لسه هتواجه مشاكل في حياتك. يعني لو واحد عمل حادثه يبقى كده لعبه؟ يعني كلام كتير هجاوب عليه كله لو عندكم وقت. المهم فكرت لعبه. طب ايه الميزه في النهايه تبقى الحياه لعبه؟ عارفين ايه؟ ان انت كسبت في الاخر
خسرت مش مشكله، انك اوريدي وانت بتلعبها مستمتع، صح؟ الناس دي حاجه حلوه جدا في اللعبه. اللعبه وانت فيها بيحصل فيها السعاده التامه اللي كل بقى البوذيين والناس اللي الصوفيين اللي قاعدين فوق الجبال دول قاعدين يتكلموا عليها، هي الزن. ليه؟ عشان بيقول لك السعاده هي انك ما تبقاش بتفكر لا في الماضي ولا في المستقبل، تبقى مركز في اللحظه اللي انت فيها. الماضي مشكلته ايه؟ لما بتفكر فيه بيجي لك شعور من الاثنين، يا اما ندمان يا اما وحشه، صح؟ الشعورين وحشين. والمستقبل لما بتفكر فيه كتير بيحصل لك ايه؟ يا اما خايف منه يا اما مش عارف تلاقي له تخيل فمتضايق برضه، صح ولا لا؟ فالسعاده الحقيقيه هو انك تبقى في اللحظه. وحتى في الدين الاسلامي كل الاديان اتكلموا عن الموضوع ده. فالمهم دي ميزه الحياه جدا، ان انت قاعد في لحظه واحده. قلت طب يعني مفيش دليل في دماغي ان الدنيا دي شبه اللعبه، فانا عايز ايه؟ اثبت يعني يبقى في مرجعيه في الموضوع، يعني ايه؟ يعني ايه؟ اثبت لنفسي ازاي الحياه لعبه. كده افتكرت ايه قرانيه كده ما معناها يعني ان وما الحياه الدنيا الا لهو ولعب، وبتكمل الايه. هو قصده كده ولا قصده يعني انتوا مش عارف قصده ايه. وفي حته ثانيه كتير بيقول وهؤلاء هم الفائزون. طب ليه ما قالش الناجحون لو كان طريق؟ ليه ما قالش الواصلون لو كان طريق، او الناجحون لو كان امتحان؟ ليه؟ يبقى اكيد في هنا ساين، يعني لما فكرت فيها يمكن فعلا الحياه لعبه. فلقيت ان التشبيه جميل بيخليك مبسوط قوي في اللي انت فيه. عارفين احلى حاجه في موضوع ان هي لو لعبه ايه؟ كل ما بتتزنق في الحياه هتطمن لو حاسس ان اكيد اللي حطك هنا مطلع لك حل. وده جمال اللعبه، انك على طول مهما كنت مزنوق في ليفل، مزنوق في مشكله، زي سوبر ماريو اللي كان شادي اتكلم عليه. اصلا كنت عايز اتكلم عليه النهارده. تلاقي السوبر ماريو وقف كده وتلاقي وحش كبير كل ما يضربه يموت هو، فتبدا من الاول